صار عمري 31 سنة، وبهاي المناسبة التعيسة بحب أحكي لكم عن 31 حكمة علمتني إياها الحياة. نيتشه بيقول تجارب الحياة هي التي تربيك، وأنا رح أختصر هاي التجارب ب 31 عنوان. أول واحد، يومي اللي انولدت اتعلمت إنه لازم نفوت على هاي الدنيا بالمقلوب، وبتبلشها والدكتور قاعد بضربك على قفاك، يعني على كثر ما هي حلوة الحياة بتبلشها بقتلة. الثاني، صار عمري سنة، اتعلمت إني لازم أتعذب لحتى أزحف وما أضل بمكاني، وبعد ما أزحف لازم أتعذب لأمشي، وبعدها أتعذب لأركض. لهيك لحتى تتحرك في الحياة رح تتعذب مشان ما تضل مطرحك في القاع. الثالث، عمري 3 سنوات، طلعوا اسناني وامي فرحانه، وابوي قاعد بيجرب يطعميني لقمه، وانا قاعد بتعلم اكل، وكل شي بيجيني بالسهل، وهذا اول خازوق بالحياه، تتعلم انه اللقمه بتيجي بالسهل. 4، دخلت المدرسه وصرت صف اول، عم شوف مجتمع جديد ونظام جديد، عم اتعلم اليوم شو يعني قوانين واني لازم احترمها، وهذا ثاني خوازيق الحياه، بس بيجي مبوز شوي وطويل. 5، بلشت أسأل أمي عن كثير شغلات مهمة أو بايخة. ليش لازم أدرس؟ ليش زميلي بالمدرسة بيتمسخر علي؟ شو يعني ثقب الأوزون؟ مين أكثر، نحن ولا الصهاينة؟ طب ليش ما نرجع على فلسطين؟ والأجوبة تبعت الأم والأب دائما بتكون أساس ثقافتك يلي بتبني عليها لاحقا كل مبادئك وقيمك وأفكارك. 6، أول صديق بوثق فيه وبعتبره أخوي وبغدر فيه. تعلمت وقتها انه جرح الصداقة كثير كبير، وانه صعب يضل معك صديق طول الحياة. لهيك هذا الدبدوب اللي جابت لي اياه امي لما انولدت ضل هو صديقي الوحيد، واليوم عمره مثل عمري 31. صح مصنوع من قماش وقطن، بس بكثير اوقات القماش والقطن بيكونوا افضل من اللحم والدم. 7، بال 2003 مع احتلال الامريكان للعراق واللعبة الكبيرة يلي صارت، تغيرت اسئلتي لامي. صارت الاسئلة يما شو يعني سني، شو يعني شيعي، وشو يعني ارمني وارثوذكسي وكردي واشوري، وشو يعني طوائف. هون عرفت انه الدنيا اوسخ بكثير من انك تعيشها كإنسان فقط. 8، صرت توجيهي يعني بكالوريا عند باقي الدول. لقيت قدامي اني درست 12 سنة على الفاضي، وانه المواد اللي عم بدرسها مثل البهيم ليل ونهار، ما لها علاقة بكل شي درسته ولا كل شي عشته ولا بكل شي رح يجي بعدين، مجرد عذاب نفسي لتكره الدراسة وتكره عمرك. بس هذا اكبر تحدي لاي شخص، انك تتعب على اشي مش مقتنع فيه ولا بتحبه عشان تنجح، وهذا الدرس مهم بالحياة لانه مش كل يلي بنجحك راح تكون بتحبه. 9، هو الحب بحياتي، مشاعر بريئة وما في أي مصالح ولا غايات. بلشت القصة عندي وخلصت بسرعة، كانت تجربة علمتني ليش القلب موجود، وفي ناس القصة عندهم استمرت كثير وتركت جواتهم جرح كبير. 10، أنا مشتهي أشتري إشي أو آكل إشي، مشتهي ألبس شي أو أشرب شي وما معي مصاري. هون بنعرف إنه أهلك ما راح يقدروا يطعموك طول عمرك، لازم تعتمد على حالك. 11، تخرجت واخترت الفن طريق إلي، مثل أي شخص بيختار الطريق اللي بيحبه، وكل الطرق صعبة وكل الطرق بدها واسطات وبدها ذل وبدها شرتحة وبدها تمسيح جوخ. فلقيت انه الحلم لحتى تحققه لازم تصحى منه. 12، تغربت وبعدت عن اهلي وبلدي، حسيت بشعور غريب، فرحان اني صرت مستقل واعتمد على نفسي، ومن جواتي بتقطع لانه حاسس انه حياتي تغيرت فجأة. ما ضليت مع امي لما طلعوا تجاعيدها، ولا مع ابوي لما شابوا شعرات، ولا مع اخواتي لما كبروا وصاروا شباب. انا سافرت بجسمي بس روحي ضلت ببلدي. 13، رجعت على بلدي واخيرا نجاحي البسيط بالمجال اللي بحبه تحقق. اول ناس دعموني هم اولاد بلدي، واول ناس هاجموني هم اولاد بلدي. اصعب شعور انك تحس حالك مغترب جوا بلدك. سموني حرامي بسبب 3 حلقات، ونسيوا اني عامل اكثر من 150 لحالي. ومو بس هيك، سبوا امي وابوي وشرفي، ووصلت معاهم انهم يرموا بيتي بالحجار ويتهجموا على اخواني بالمدرسه، وكاني سارق من بيوتهم، وكاني اذيت البشريه كلها. انا اعتذرت بعد غلط، بس العقاب كان ابشع واكبر بكثير من غلط. فتعلمت انه مو كل الناس بتتمنى لك الخير، راح يستنوك دائما توقع، وبايدك تكون الجمل يلي راح تكثر عليه السكاكين، وبايدك تكون النسر يلي بيطير بالسما وما بيوقع. 14، طول عمري كنت بفكر انه الناس بتعبد الله وبس، وبعد ما قضيت نص عمري عرفت انه في كثير ناس تعبد مصالحها وانانيتها وجشعها على حساب غيرها. 15، الدنيا كلها مبنية على مين يفرض رأيه على الآخر، بالنظريات العلمية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية، الكل بده يغلب الكل. لهيك آمنت انه اي شخص يحترم رأيي بلا ما يهاجمني هو اخوي، سواء كان لونه ابيض او اسود او مع هدول او مع هدلاك، سواء كان بعبد ربنا او بعبد الحجار. 16، في كثير اشياء ما راح تنجح فيها، ببساطة ارميها وراك وكمل طريقك، مش لانك فاشل ولا لانك ما تعبت، بل لانك وثقت بالناس الغلط وآمنت بالناس الغلط. وتذكر انه عكس النجاح مش الفشل، عكس النجاح هو انك ما تحاول. 17، سألت حالي مرة ليش اذا اجى نمر واكل ابني بسميه حيوان مفترس، وليش اذا ابني قتل نمر وسلخ جلده وسواه شباشب وصنادل بسميها صيد. ببساطة لانه الغلط فينا نحن. الكرة الارضية وحدة، بس البشر هم يلي حطوا لها حدود وقسموها، بينما الحيوانات عايشين مثل ما هم بغاباتهم. 18، عرفت انه بقدر اوصل فكرتي بالصراخ
وبقدر اوصلها بالهدوء، وكمان الدنيا هاي بنقدر نوصل للسلام بالتفاهم مش بالحروب، وبآمن انه الكلمة ممكن تأثر وتغير اكثر من مليون سلاح. 19 عمرك ما تحكم على اي حد وكون متفهم. انت ممكن تكون بتعرف اسمهم بس ما بتعرف قصتهم، ويمكن تكون بتعرف قصتهم بس ما بتعرف يلي مروا فيه. 20 مش كل حد بيقرر يطلع من حياتك بيستحق انك تناديه. 21 دافع عن معتقداتك واخلاقك بس، يعني لما تشوف بنت شالحة بالشارع ببساطة دير وجهك غض بصرك، ما في داعي تقتلها او ترجع وتنشر عرضها. انتبه على حالك اكثر من ما تنتبه على الناس. 22 عمرك ما تسجن حالك في حياة ثانية ما بدك اياها. بمعنى اخر لا تصرف فلوسك وتاخذ قروض فوقها عشان تعمل زي باقي الناس وتلبس مثلهم وتشتري مثلهم، لانه برأيي هاي اسوأ عبودية ممكن تعيش فيها. 23 عادل امام لما كان يشتغل كومبرس بالافلام اجا عرض بطولة ورفض لانه النص كان سيء. سألوه بعد ما انشهر ليش انشهرت؟ قال لهم لانه قوة الرفض عندي عالية، واللي بدي اقوله انه بكثير من الاوقات لازم نقول لا احسن ما نساير بشغلات مو مقتنعين فيها وبعدها ناكل هوا بالمعلقة. 24 بدك تعرف الناس الصح بحياتك مين؟ هدول يلي بيحبوك لو شو ما صار وشو ما عملت، يلي بيضلوا حواليك بأسوأ الظروف لما الحياة توقف بوجهك. 25 عمرك ما تقتل وقتك، فكر انه هذا اليوم حيكون يومك الاخير، معك 24 ساعة كيف راح تستغلهم؟ 26 يقول نيتشه افعل ما تخافه، اي شيء بخوفك في الدنيا سويه، لا تخلي عندك فوبيا، الخوف هو شيء نفسي بيروح لما يصير واقع، خلي خوفك واقع وتعايش معه لتتخلص منه. 27 بعض الناس لا يستحق اكثر من دقيقة تضيعها عشانه، فلا تخلي اي حد سلبي يعكر لك مزاجك ليوم كامل. 28 بعد ما وصلت لمكان بسموه الناس شهرة، تأكدت انه الحفاظ على القمة اصعب من انك توصلها، يعني لما تنجح وتوصل لمكان انت رضيان عنه لا توقف، وخلي ببالك انه القمة هي النقطة الصفر للطيران. 29 لا تكون مثل سلعة مرمية على رف عند أي حدا، لأنه السلعة إلها تاريخ انتهاء صلاحية بس تخلص صلاحيتك بكبوك. 30 لا تقول عن فلان هذا الناجح كان بياع حرامات، لأنه ما حدا بينولد من رحم أمه ناجح. ولا تخلي مستواك المادي أو الثقافي يخولك إنك تجرح الناس ولا إنك تستعبدهم أو تهينهم أو تنشر عرض، لأنه صدقني بالنهاية أنا وإنت وهم راح تجمعنا ديدان الأرض. 31 سألونا مرة في المدرسة شو حلم كل واحد فينا، اللي حكى طيار واللي حكى دكتور واللي حكى مهندس، وانا حكيت بدي اصير ممثل، فنادى علي الاستاذ وحكى لي تعال مثل لنا دور الكلب، وطلعت مثلته قدام الطلاب وقلبت مسخرة الصف. بس على 31 يلي مثل دور الكلب زمان عم يحضروا هداك الدكتور وهداك الطبيب وهداك المهندس في هذا الوقت.